بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا أحلى مشاهدين ومتابعين؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة جايبة لكم فوائد كتير جدا عن زيت الزيتون، ونعرف معانا علاج للكحة وفوائد الفشار. تابعوني وما تنسوش اللايك والاشتراك والسبسكرايب للقناة عشان يوصل لكم كل جديد. ومعانا النهاردة العسل وليمون. معايا 3 حاجات اهمت: عسل وليمون ومية دافية بس، فقط لا غير. احسن علاج للكحة عن تجربة شخصية وعن تجارب ناس كتير جدا. يا ريت اللي يجرب الوصفة دي يكتب لنا كومنت حلو بقى كده. فوائد الليمون مع العسل: بيخلص من السموم. الليمون مع العسل بيعمل مضر للبول. وهو برضو بيسرع من عملية التخلص من السموم والدهون والمية والأملاح الضارة من الجسم، وكمان بيزيد من حركة الأمعاء، عشان كده بيساعد على تطهير الجهاز الهضمي والحد من تراكم البكتيريا الضارة، وفي نفس الوقت بيسلك الصدر جدا وبيخفف الكحة فعلا. بيحتوي الليمون على نسبة عالية من فيتامين ج الذي يحافظ على مناعة الجسم وبيحفز خلايا الدم البيضاء. ويوجد في العسل عناصر مهدئة بتقلل من شدة السعال عند الأطفال. شايفين اللي عند أطفال تعمل كده مية وعسل وليمون، مية دافية بس مش سخنة قوي بقى عشان الطفل يرضى يشربها، مية دافية كده بسيطة. عشان كده شرب الليمون مع العسل بيساعد في علاج التهاب الحلق. ايوه برضو جميل جدا، واحنا داخلين على شتا بقى، والاطفال واحنا كبار وكل حاجه. ومقاوم للغثيان، وبيخفف من حده امراضه، ومقاوم العدوى، وبيقلل من نزلات البرد. بيعمل مشروب الليمون مع العسل مع الميه. شايفين ان انا جايبه لكم معلومات، والله انا مصوره، وانا اساسا يعني صورت الفيديو وقلت ايه هجيب لكم معلومات عنه. المعلومات جايه بالطريقه بالظبط، الله المستعان. يعمل مشروب الليمون مع العسل مع المية على زيادة طاقة الجسم، وبيحافظ على الطاقة، على مستوى الطاقة الموجودة في الجسم أصلا عند القيام بتمارين، يعني لما تعملي التمرين أو مجهود بدني. آه برضو عندنا العسل مذكور في القرآن والسنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالشفائين، العسل والقرآن. ممكن تحطيه على فروة الراس، وبيطول الشعر وينعمه ويحسنه، ده العسل لوحده. برضو معانا من فوائد العسل والليمون: بيخلص الجسم من الإمساك. شرب الليمون بالعسل بيعتبر علاج سريع وفعال لمشاكل الإمساك. اللي عنده إمساك يشرب عسل بليمون، فهو شراب محفز لحركة الأمعاء زي ما قلنا في الأول، وبيزود إنتاج المادة المخاطية في المعدة، وكمان بيمد البراز بكميات مناسبة من الماء، ويرطب القولون بشكل عام. وهو معنا شراب الليمون والعسل بيسهل الحركة المعوية للتخلص من الإمساك. في فقدان الوزن، الناس اللي عايزة تخس، بيعتبر شراب الليمون والعسل له خواص مطهرة، وبيتسهل للجسم، بتسهل بجعل الحركة المعوية أسهل، يعني بتخلي الحركة المعوية سهل جدا. وبيحتوي على الألياف البكتيريا الموجودة في الليمون، والألياف دي بتزود من الشعور بالشبع بسرعة، وبتحضر زي ما أنا قلت لكم بالمية الدافية عشان بيزود من قلوية المعدة، وبكده يخلينا نفقد الوزن بسرعة. وبينقي البشرة. عرف كل من العسل والليمون من زمان، من قديم الزمان بالفوائد العديدة للبشرة. بيساعد على تنقية الدم عشان فيه خواص مطهرة، والليمون فيه مواد بتساعد في إعادة إنتاج خلايا الدم. ووجود الماء والعسل الذين يميزان بأنهم ضد للجراثيم. شايفين الماء والعسل ضد للجراثيم، كما وفيهم قدرة على تعزيز الكولاجين اللي بينتج في البشرة. واللي بيشربوا الليمون والعسل طريقة مثالية على الحصول على بشرة نقية وجميلة. انا والله بقول لكم الكلام ده من تجربة شخصية، ان انا فعلا ساعة الواحد يكون عنده برد ولا حاجة، يقوم الصبح حتى لو مفيش ليمون، مش مهم ليمون، يعني معلقة عسل على شوية مية دافية وتشربهم على الريق. في لهم فوائد جميلة جدا، وللكحة والأطفال والكبار ولأي حد، مش ممنوع عن أي حد. هقول لكم دلوقتي على وصفة لتبييض
تبييض الوجه والرقبة. من العسل والليمون برضو، وفوائدهم للبشرة هقول لكم عليهم كل حاجة. بيساهم العسل في ترطيب البشرة، اما الليمون فيمنح الانكماش للمسام المتوسع، يعني اللي عنده مسام بيحط عسل وليمون ويتعمل ماسك. والعسل بيرطب البشرة وينعمها وينضفها. وايضا من فوائد العسل اللهم المستعان بيقوي جهاز المناعة، وبالتالي بيجعل الجسم أكثر مقاومة للأمراض المختلفة التي قد تصيب الإنسان لا قدر الله، اللي هي زي نزلات البرد والإنفلونزا والسعال والزكام. وبيحفز عمل الجهاز الهضمي، وبينشط ويسرع عملية الهضم، وبيعالج الاضطرابات العديدة التي بتصيب الإنسان زي عسر الهضم والإسهال وآلام المعدة والإمساك، وبيفقد الوزن الزائد. فهو بيحفز على عملية إذابة الدهون المتراكمة في الجسم، وتحديدا في الجوانب والأرداف والبطن. والسبب احتوى على كمية كبيرة من السكر الطبيعي غير مصنع. وبيمكن استخدامه من خلال معلقة كبيرة من العسل ومعلقة كبيرة من عصير الليمون الطازة زي ما انتم شايفين كده، ومعلقة صغيرة من القرفة، بس انا مش حاطة قرفة يعني. ومع المية الدافية يعني، وبتشربي الخلطة دي وبتكرريها بشكل يومي مرة واتنين. وبينظم معدل السكر في الدم، وبالتالي بيقي إصابة بمرض السكر، وبيطهر الجسم من السموم والملوثات، بيقضي على الجذور الحرة في الجسم، وبالتالي يحميه من الإصابة بأمراض السرطان المختلفة زي البنكرياس والمعدة والعظم والجلد والرئة والقولون والمبيض والثدي والبروستاتا والبلعوم، حفظكم الله يا رب. وبيحفز على عمل الجهاز العصبي، كما بيرخي الأعصاب ويهدئها. يمكن استخدامه من خلال مزج، بنقلب معلقة كبيرة من العسل مع كوباية حليب دافي وبتشربيه مع بعض. نتابع فوائد العسل: بيحافظ على القلب صحيا وسليم، وبيحد من مخاطر إصابته بالعديد من الأمراض زي ضعف عضلة القلب وانسداد الشرايين والنوبة القلبية والذبحة الصدرية. والسبب احتوى على نسبة عالية من مركبات الفلوفونيد سامحوني في الإنجليزي بقى. عدا عن مضادات الأكسدة، بيحسن صحة النظر ويقويه، كما بيقي من الإصابة بمشاكل مختلفة زي اعتام عدسة العين والضمور البقعي والالتهابات القرنية. بيقلل الغثيان، بيحسن عمل الجهاز التنفسي، بيسلك الرئة بمعنى أصح يعني. وبيعالج مشاكل مختلفة اللي بتصيب زي الربو والحساسية والتهاب الحلق والتهاب الشعب الهوائية. يعالج اضطرابات ومشاكل المسالك البولية، بيخفف القلق والتوتر، بيخفض معدل الكوليسترول الضار في الجسم، بيظبط معدل ضغط الدم، بيقوي الأسنان ويحافظ عليها. أنا لو فضلت أتكلم عن فوائد العسل مع الليمون أو فوائد العسل بس مش هخلص، هحتاج فيديو أكتر من كده بكتير. فهنقول لكم على فوائد زيت الزيتون. نيجي بقى نتكلم عن أهم حاجة معنا النهاردة، وهي زيت الزيتون. زيت الزيتون له فوائد عديدة لا تعد ولا تحصى. أول حاجة ذكر في القرآن، وبسم الله الرحمن الرحيم: والتين والزيتون. تاني حاجة له فوائد عديدة، منها بيعالج حب الشباب. أول حاجة في فوائد زيت الزيتون، سامحوني، بيجعل الشرايين أكثر مرونة، فهو يحافظ على جدرانها الداخلية والخارجية، وبالتالي فإنه يساعد على جريان الدم بشكل منتظم وحيوي، كما إنه بيقاوم السكتات القلبية والدماغية. شايفين الزيت ده أنا مصوراه يعني، احنا جايبينه من مطروح وموجود عندي، حتى مكتوب عليه كده مطروح. ده أنضف زيت بصراحة، جميل جدا. تاني فايدة معانا: بيقلل الشعور بالجوع، بيعطي زيت الزيتون إحساس بالشبع، وبيقلل الرغبة في انك عايزة تاخدي حاجة مسكرة، يعني بيقلل الرغبة في تناول السكر. عشان كده بيساعد على فقدان الوزن بطريقة سهلة دون أي مجهود، مع الحفاظ على الصحة من خلال تناوله مع الطعام أو السلطة. المحافظة على الشرايين التاجية، وذلك لدراسة أجريت عام 2011، والتي أثبتت أن زيت الزيتون بيقلل الإصابة بأمراض القلب والشرايين التاجية عند النساء،
كما بيّنت أيضًا أن الأشخاص الذين يتناولون زيت الزيتون لا يصابون بالسكتة القلبية. أيضًا بيعالج حب الشباب، بيخلط زيت الزيتون مع الملح وبتدلكي بيهم من المنطقة المصابة وأيضًا الرؤوس السوداء، وبتفركي المنطقة بلطف كده ولين، وبيجيب نتيجة مدهشة. بيحافظ على خلايا الدم الحمراء. مع مرور الوقت بيتعرض جميع خلايا الجسم للأكسدة، عشان كده بيؤدي للإصابة بأمراض الشيخوخة أو الشيخوخة المبكرة، وبتبدأ في سن العشرينات، وبسبب وجود مادة البوليفينول، فهي بتحمي الخلايا من الأكسدة وخصوصا خلايا الدم الحمراء. وعليه فإن زيت الزيتون بيحمي القلب بأكمله. بيعالج حروق الشمس، ويعتبر زيت الزيتون علاج فعال لحروق الشمس، بالإضافة إنه مسكن للآلام. فعلا هو جميل جدا، أنا يعني مجربها في كذا حاجة، خصوصا مسكن آلام العظام. بتدعكي بيه مكان الألم العظام اللي تعبك، مسكن بطريقة رهيبة، وبيحافظ على البشرة رطبة وبالمستوى المطلوب. وبيتم ذلك بخلط كمية متساوية من زيت الزيتون والمية، وبيحطيه في ازازة وبتقفلها كويس وبترجيها، والخليط بترجعها لحد الخليط ما يبقى شبه متجانس، وترشها على مكان الحروق. مش عارفة اقول لكم ايه بصراحة على زيت الزيتون. كمان لو حطيتي زيت الزيتون على العسل والليمون، بيسلك القلب وبقى والشرايين، ولو في كحة او بلغم بينسفها كده نسف بصراحة يعني. زيت الزيتون برضو بيستخدم آه بيستخدم لترطيب وفروة الراس. بيعاني كثير من الأشخاص من جفاف الشعر وفروة الراس، عشان كده بيلجأوا لعادة لاستخدام انك تجيبي كريم ترطيب الشعر المصنوع من مواد كيماوية، مع ان ممكن تضر الشعر على المدى البعيد. وبتجنب حصول ذلك من الممكن استخدام زيت الزيتون بديل لهذه المرطبات. وبذلك بوضع زيت الزيتون على الشعر وفركه على فروة الراس بحركات دائرية خفيفة، وتسيبيه لمدة ساعة قبل الاستحمام. بيساعد زيت الزيتون في معالجة مشكلة تطاير الشعر، وخاصة الشعر الصغير اللي بيكون في مقدمة الراس. ممكن استخدام زيت الزيتون بوضع عدة قطرات منه وفرضها على الشعر المبلول بعد الاستحمام، وبعد كده بتسرحيه كويس، وعشان كده بيخلي الشعر ملمس ناعم حرير وجميل. بلسم طبيعي للشعر، يستخدم زيت الزيتون بديل طبيعي وصحي عن البلسم، لأنه بيخلي الشعر أملس، وبالتالي فهو بيقلل من تشابك الشعر أثناء التمشيط. أيضا بيعالج مشكلة تساقط الشعر. بيستخدم زيت الزيتون علاج فعال لتساقط الشعر، لأنه بيساعد على تقوية الشعر حتى جذوره، مما يساعد في زيادة كثافة الشعر وعودته لحالته الطبيعية، ويسهم في علاج أطراف الشعر. عايزة أقول معلومة هنا مؤكدة مؤكدة مؤكدة، أنا من وانا طفلة الله المستعان يعني، الله يبارك لوالدي، كان بيجيب لنا زيت الزيتون ده جيركن كده سليم، ده مخصص اتنين، كان يجيب لنا اتنين، واحد مخصص للأكل وواحد مخصص للشعر. بصراحة كان شعرنا جاي عليه بطريقة رهيبة. وبعد كده ممكن تستخدم زيت الزيتون، بتسخنيه حاجة بسيطة على نار هادية، وبتدهني بيه الشعر من الجذور وحتى الأطراف، وبتدلكي فروة الراس 10 دقايق، وبعد كده تسيبيه نص ساعة على الشعر، وبعد كده تغسليه بالشامبو الخاص بيكي. وبعد كده ممكن تسخني زيت الزيتون مع قليل من التوم المهروس، يعني بتدقي توم بسيط خالص وبتسخنيه مع زيت الزيتون، وتوزعيه على الشعر وتسيبيه لمدة ساعة، بتحصلي على نتائج أفضل. أيضا بيزود لمعان الشعر. بيساعد استخدام زيت الزيتون على الشعر في إعطائه مظهر صحي ولمعان طبيعي، عشان كده لازم تكرري استخدامه، خاصة بعد التعرض لإشعة الشمس في الصيف. بيطول الشعر. يدخل زيت الزيتون في تحضير العديد من الخلطات الطبيعية التي تستخدم لتطويل الشعر، وبكده ممكن نجيب كوباية زيت زيتون ومعنا نص كوباية من العسل، وبقى معنا خليط، وتحط الخليط ده على الشعر وتسيبيه لمدة ساعة، وبعد كده تغسلي الشعر بمية فاترة.
ويستحسن تكرار هذه العملية مرة كل أسبوع عشان تحصلي على نتائج كويسة. وأيضا يعد زيت الزيتون من الحلول الفعالة للقضاء على الأمل. الله المستعان، مبقاش فيه الكلام ده. بس هي معلومة جت قدامي كده حبيت أقولها لكم. ايضا معانا فوائد زيت الزيتون العامة. بيقلل زيت الزيتون من الشرب والجوع زي ما قلنا في الاول. بيقلل من خطر الاصابة بأمراض القلب عند النساء. بيقلل من ظهور حب الشباب. الفوائد دي كلها احنا قلناها، الله المستعان. بيساعد زيت الزيتون في تنظيف البشرة الحساسة وإزالة طلاء الأظافر اللي هو الأكلادور يعني، والحاجات دي الله المستعان احنا منحبهاش أصلا ولا حفظها. وبيرطب البشرة والقدمين والشفتين. بيوفر زيت الزيتون فيتامين ي للجسم، وذلك عن طريق تناوله معلقتين منه يوميا. معلومة برضو، تاخدي منه معلقة يوميا على الريق. جميل جدا وبيسلك الشرايين، وممكن تضيفيهم على الليمون والعسل زي ما قلنا. فوائد زيت الزيتون. ذكر برضو زي ما قلنا في القرآن والسنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة. بيفيد في علاج تشقق حلمات الثديين كدهان. بيمنع الشيب إذا دهن به كل يوم. بيعالج تشققات البشرة. بيطول الشعر. ويأخذ عسل نحل وزيت بمقادير، يعني بنحط مقادير متساوية من زيت الزيتون وعسل النحل، وبيدهن به الشعر والجذور. ايضا معانا فوائد زيت الزيتون البكر. غني بالدهون الصحية. بيحارب الكوليسترول ويعزز صحة القلب. للتخلص من الحموضة. بيمنع الامساك ويعالج مشاكل المعدة والقولون. بيزيد من مرونة الجلد وتجدد الأنسجة. بيشير الدراسات ان زيت الزيتون يمكن القضاء على بكتيريا المقورات العنقودية أورس. بيحارب الشيخوخة، وله فوائد أخرى لا تعد ولا تحصى. نيجي للتحذيرات. الناس اللي عايزة تستخدم زيت الزيتون، في ناس يجب عليها وتاخد حذر عند استهلاك زيت الزيتون، وهنقول كم حالة منهم. الحامل واللي بترضع يجب لازم تاخدي انتباهك. مفيش معلومات كافية بتثبت سلامة تناول منتجات الزيتون خلال فترة الحمل والرضاعة، لذلك يفضل عدم تناول كميات كبيرة، يعني تاخد حاجة بسيطة أكثر من الموجودة عادة في الأطعمة. كمان مرضى السكر، بينصح مرضى السكر بفحص نسبة السكر في الدم قبل تناول زيت الزيتون، حيث أنه قد يؤدي إلى خفض نسبة السكر في الدم. الناس اللي هم داخلين على عمليات جراحية، ممكن يؤثر تناول زيت الزيتون في نسبة السكر في الدم أثناء وبعد الجراحة. يعني اللي هيكون داخل على عملية شفاكم الله وعافاكم، ياريت يوقفوا قبل الجراحة بأسبوعين. الناس المعرضة للإصابة بالحساسية، على الرغم من ندرة الإصابة بالحساسية المرتبطة بالزيتون، إلا أن المصابين بيها بتظهر لديهم بعض الأعراض زي تورم وصداع والجيوب الأنفية وزيادة ضغط الراس والعطس والاحتقان والربو والسعال المفرط وغيرها من الأعراض. يا ريت يا جماعة الناس دي تاخد بالها وما تاخدش كميات كبيرة من زيت الزيتون. في زيت زيتون انواعه بقى هناك، في زيت انواعه كتيرة مختلفة، وبيتم تصنيفها من قبل وزارة الزراعة. معانا زيت الزيتون البكر ممتاز، وهو افضل هذه الانواع، وبيمتلك طعم وريحة ممتازين، وبيكون محتوى من الاحماض الدهنية منخفض جدا، حيث بيصل الى 8 جرام او اقل لكل 100 جرام من الزيت. ومن الجدير بالذكر انه يتميز ايضا بارتفاع نقطة الادخان، وهي درجة الحرارة التي يبدأ عندها الزيت بإصدار الدخان بشكل ملحوظ، وذلك فإنه يمكن استخدامه في مختلف طرق الطهي. تاني نوع زيت الزيتون البكر الجيد، وبيمتلك طعم ورائحة جيدا، لكن يختلف بمحتواه في الأحماض الدهنية. ممكن يصل لجرامين أو أقل لكل 100 جرام من الزيت.
تالت نوع زيت الزيتون النقي، والذي يعد من الأنواع التي لا تصلح للاستخدام البشري من غير معالجة، إذ يمتلك طعم ورائحة ضعيفين ولا يدخل في الاستخدام الغذائي. ده الزيت اللي هو ممكن ان احنا بنستخدمه لتدليك مكان المفاصل، ألم المفاصل اللي هو بيدخل فيه عملية في الشعر والحاجات دي. زيت الزيتون هو خليط بين زيت الزيتون البكر الجيد والزيت المكرر، ده رابع نوع معنا. ماشي تمام. خامس نوع معنا زيت الزيتون المكرر، وهو خليط من الزيتون المكررة ولكن مع وجود قيود على عملية التكرير. معانا فوائد خلط زيت الزيتون مع المية. بيعتبر خلط زيت الزيتون مع المية من أشهر وأهم وصفات الطبيعية الكفيلة بالتخلص من مشكلة السمنة والزيادة الكبيرة في الوزن خلال وقت قياسي، عن طريق بنقلب معلقة من زيت الزيتون في كوب من المية الفاترة وبتشربيه على الريق بشكل يومي قبل الوجبة الرئيسية. بيساهم في حرق الدهون وخاصة دهون الكرش، وبيقلل إلى حد كبير من عدد الوجبات المتناولة خلال اليوم، نظرا لدوره في زيادة الشعور بالشبع. وبيفضل عن هذا الخليط في تسهيل عملية الهضم، وبيرفع كفاءة الأيض والتخلص من مشكلة الإمساك التي تحبس الفضلات في الجسم، ومما يضمن التخلص من السموم المتراكمة فيه، كما يحول دون زيادة الوزن. أيضا فوائده للإمساك، بيعتبر ملين للأمعاء زي ما قلنا، وعشان كده عشان فيه دهون أحادية غير مشبعة، وفي بعض الفيتامينات زي فيتامين ألف وكاف ودال وهاء، وبيعمل والتي تعمل كمضادات أكسدة في جسم الإنسان. حيث بنيت الدراسات الحديثة قدرة الزيتون على قتل الخلايا السرطانية في الجسم، وذلك لوجود مواد كيميائية نباتية فيه. بيتم علاج الإمساك عن طريق تناول معلقة من زيت الزيتون صباحا على الريق، وفي المساء قبل تناول وجبة العشاء، يعني على الريق وقبل وجبة العشاء، ده للي عنده إمساك. كما يمكن بتقلبي زيت الزيتون مع عصير ليمون، بيعمل عصير الليمون أيضا كمساعد طبيعي لعلاج الإمساك. ممكن تضيفي زيت الزيتون زي للأكل، بيساعد في علاج الإمساك. ممكن تحطيه على السلطة مثلا، ويستخدم زيت الزيتون لعلاج الإمساك لدى الرضع الطفل الرضيع، وذلك عن طريق إعطائهم بعض نقاط فقط من زيت الزيتون، ولكن الاستعمال المفرط لزيت الزيتون بيسبب الإسهال. أيضا معنا فوائد تانية كتير لزيت الزيتون. بفوائد المضمضة بزيت الزيتون، بتتناول زيت الزيتون الكثير من الفوائد الصحية للبشرة كزيادة نضارتها ورطوبتها، بالإضافة لتوحيد اللون. وفوائد المضمضة بزيت الزيتون، بيقي من التهاب اللثة والأسنان، بيزيد من بياض الأسنان، بيقوي الذاكرة، ويعالج الصداع والصداع النصفي، بينشط الدورة الدموية للأنسجة الفموية، بيساعد على التئام جروح الفم، بيخفف من نزيف اللثة والتهابها، بيحافظ على اللون الوردي للشفايف، بيخلص من سموم الجسم، بيعالج مشاكل القولون، بيطرد الغازات، بينشط عملية الاستقلاب، بيعالج الأكزيما، بيهدي الأعصاب، ويساعد على النوم بعمق ليلا، بيحافظ على الصحة العامة، بيحافظ على قروية الفم، بيخلص من السواد تحت العينين. واستخدام المضمضة بزيت الزيتون من زمان للشفاء من الأمراض المستعصية زي سرطان الدم والتهاب القصبات والتهاب المفاصل وإضراب الهرمونات عند النساء. وليس المضمضة بزيت الزيتون أي أعراض جانبية أو مؤثرات سلبية، إلا أنه لا ينصح بتكرارها أكثر من 3 مرات في اليوم، يعني ما نتزودش المضمضة بزيت الزيتون أكتر من 3 مرات في اليوم. الخطوات المضمضة بزيت الزيتون: بيأخذ مقدار معلقة من الطعام من زيت الزيتون وبتحطيه في الفم صباحا وقبل تناول الطعام أو السوائل حتى الماء. بيحرك زيت الزيتون داخل الفم وبيتمضمض به دون بلعه، والحرص على وصاله لجميع جهات داخل الفم , ليصل للثة كاملة وما بين الأسنان أيضا.
بتستمر العملية بين ربع ساعة لتلت ساعة، مع ملاحظة عدم التكلف في ذلك وبذل جهد كبير، لتبقى عضلات الفك والفم مسترخية دون أن تتعب. وعند الشعور بالتعب بيتم تحريك الزيت بواسطة اللسان فقط. بيجب الانتباه لعدم وصول الزيت للحلق ثم بلعه، يعني خلوا بالكم لا يتمضمض بزيت الزيتون، ما يتبلعش. في الأول بتلاحظي إن الزيت سلس زي المية نتيجة المضمضة واختلاطه باللعاب. لكن اللي بيلبس ولكن ما يلبس ويصبح لزج وسميك، وذلك بسبب امتصاصه للسموم الموجودة في الدم والجسم. بعد مرور تلت ساعة بيبصق الزيت في دورة المياه، يعني تفضي الزيت اللي في بقك في دورة المية. وممكن بسكه في المغسلة، وبتلاحظي تغيير لون الزيت الأصلي فيصبح شاحب اللون. بيغسل الفم بالمية الدافية عدة مرات، ويمكن غسله بالمية والملح أو بواسطة مطهر فموي، وبذلك للتخلص من بقية السموم والبكتيريا. وممكن تبصقيه في دورة المية أيضا، يعني في الحمام بمعنى أصح في التواليت. للحصول على النتائج بسرعة بوقت أقل بيفضل تكرار عملية المضمضة 3 مرات في اليوم قبل وجبة الطعام، ويكون على معدة، وياريت يكون على معدة فاضية. بصراحة أنا لو فضلت أقول على فوائد زيت الزيتون مش هخلص من هنا لبكرة. تابعوني في أيضا معانا فوائد زيت الزيتون البكر. غني بالدهون الصحية، بيحارب الكوليسترول ويعزز صحة القلب، للتخلص من الحموضة، بيمنع الإمساك ويعالج مشاكل المعدة والقولون. بيزيد من مرونة الجلد وتجدد الأنسجة. بيشير الدراسات إن زيت الزيتون يمكن القضاء على بكتيريا المكورات العنقودية أورس، بيحارب الشيخوخة، وله فوائد أخرى لا تعد ولا تحصى. نيجي للتحذيرات للناس اللي عايزة تستخدم زيت الزيتون. في ناس يجب عليها وتاخد حذر عند استهلاك زيت الزيتون، وهنقول كم حالة منهم. الحامل واللي بترضع لازم تاخدي انتباهك. مفيش معلومات كافية بتثبت سلامة تناول منتجات الزيتون خلال فترة الحمل والرضاعة، لذلك يفضل عدم تناول كميات كبيرة، يعني تاخد حاجة بسيطة أكثر من الموجودة عادة في الأطعمة. كمان مرضى السكر، بينصح مرضى السكر بفحص نسبة السكر في الدم قبل تناول زيت الزيتون، حيث أنه قد يؤدي إلى خفض نسبة السكر في الدم. الناس اللي هم داخلين على عمليات جراحية، ممكن يؤثر تناول زيت الزيتون في نسبة السكر في الدم أثناء وبعد الجراحة. يعني اللي هيكون داخل على عملية شفاكم الله وعافاكم، ياريت يوقفوا قبل الجراحة بأسبوعين. الناس المعرضة للإصابة بالحساسية، على الرغم من ندرة الإصابة بالحساسية المرتبطة بالزيتون، إلا أن المصابين بيها بتظهر لديهم بعض الأعراض زي تورم وصداع والجيوب الأنفية وزيادة ضغط الرأس والعطس والاحتقان والربو والسعال المفرط وغيرها من الأعراض. يا ريت يا جماعة الناس دي تاخد بالها ومتاخدش كميات كبيرة من زيت الزيتون. في زيت زيتون انواعه بقى هناك، في زيت انواعه كتيرة مختلفة، وبيتم تصنيفها من قبل وزارة الزراعة معانا زيت الزيتون البكر ممتاز، وهو أفضل هذه الأنواع، وبيمتلك طعم وريحة ممتازين، وبيكون محتوى من الأحماض الدهنية منخفض جدا، حيث بيصل إلى 8 من 10 جرام أو أقل لكل 100 جرام من الزيت. ومن الجدير بالذكر أنه يتميز أيضا بارتفاع نقطة الإدخان، وهي درجة الحرارة التي يبدأ عندها الزيت بإصدار الدخان بشكل ملحوظ، وذلك فإنه يمكن استخدامه في مختلف طرق الطهي. تاني نوع زيت الزيتون البكر الجيد، وبيمتلك طعم ورائحة جيدا، لكن يختلف بمحتواه في الأحماض الدهنية. ممكن يصل لجرامين أو أقل لكل 100 جرام من الزيت. تالت نوع زيت الزيتون النقي، والذي يعد من الأنواع التي لا تصلح للاستخدام البشري من غير معالجة، إذ يمتلك طعم ورائحة ضعيفين، ولا يدخل في الاستخدام الغذائي. ده الزيت اللي هو ممكن ان احنا بنستخدمه لتدليك مكان
المفاصل، ألم المفاصل اللي هو بيدخل فيه عملية في الشعر والحاجات دي. زيت الزيتون هو خليط بين زيت الزيتون البكر الجيد والزيت المكرر، ده رابع نوع معنا. ماشي تمام. خامس نوع معنا زيت الزيتون المكرر، وهو خليط من الزيت المكررة ولكن مع وجود قيود على عملية التكرير. معانا فوائد خلط زيت الزيتون مع المية. بيعتبر خلط زيت الزيتون مع المية من أشهر وأهم الوصفات الطبيعية الكفيلة بالتخلص من مشكلة السمنة والزيادة الكبيرة في الوزن خلال وقت قياسي، عن طريق بنقلب معلقة من زيت الزيتون في كوب من المية الفاترة وبتشربيه على الريق بشكل يومي قبل الوجبة الرئيسية. بيساهم في حرق الدهون وخاصة دهون الكرش، وبيقلل إلى حد كبير من عدد الوجبات المتناولة خلال اليوم، نظرا لدوره في زيادة الشعور بالشبع. وبيفضل عن هذا الخليط في تسهيل عملية الهضم، وبيرفع كفاءة الأيض والتخلص من مشكلة الإمساك التي تحبس الفضلات في الجسم، ومما يضمن التخلص من السموم المتراكمة فيه كما يحول دون زيادة الوزن. أيضا فوائده للإمساك بيعتبر ملين للأمعاء زي ما قلنا، وعشان كده عشان فيه دهون عادية غير مشبعة، وفي بعض الفيتامينات زي فيتامين ألف وكاف ودال وهاء، وبيعمل والتي تعمل كمضادات أكسدة في جسم الإنسان. حيث بنيت الدراسات الحديثة قدرة الزيتون على قتل الخلايا السرطانية في الجسم، وذلك لوجود مواد كيميائية نباتية فيه. بيتم علاج الإمساك عن طريق تناول معلقة من زيت الزيتون صباحا على الريق، وفي المساء قبل تناول وجبة العشاء، يعني على الريق وقبل وجبة العشاء، ده للي عنده إمساك. كما يمكن بتقلبي زيت الزيتون مع عصير ليمون، بيعمل عصير الليمون أيضا كمساعد طبيعي لعلاج الإمساك. ممكن تضيفي زيت الزيتون زي للأكل، بيساعد في علاج الإمساك. ممكن تحطيه على السلطة مثلا، ويستخدم زيت الزيتون لعلاج الإمساك لدى الرضع الطفل الرضيع، وذلك عن طريق إعطائهم بعض نقاط فقط من زيت الزيتون، ولكن الاستعمال المفرط لزيت الزيتون بيسبب الإسهال. أيضا معنا فوائد تانية كتير لزيت الزيتون. بفوائد المضمضة بزيت الزيتون. بتتناول زيت الزيتون الكثير من الفوائد الصحية للبشرة كزيادة نضارتها ورطوبتها بالإضافة لتوحيد اللون. وفوائد المضمضة بزيت الزيتون: بيقي من التهاب اللثة والأسنان، بيزيد من بياض الأسنان، بيقوي الذاكرة، ويعالج الصداع والصداع النصفي، بينشط الدورة الدموية للأنسجة الفموية، بيساعد على التئام جروح الفم، ويخفف من نزيف اللثة والتهابها، بيحافظ على اللون الوردي للشفايف، بيخلص من سموم الجسم، بيعالج مشاكل القولون، بيطرد الغازات، بينشط عملية الاستقلاب، بيعالج الأكزيما، بيهدي الأعصاب ويساعد على النوم بعمق ليلا، بيحافظ على الصحة العامة، بيحافظ على قلوية الفم، بيخلص من السواد تحت العينين. واستخدام المضمضة بزيت الزيتون من زمان للشفاء من الأمراض المستعصية زي سرطان الدم والتهاب القصبات والتهاب المفاصل وإضراب الهرمونات عند النساء. وليس المضمضة بزيت الزيتون أي أعراض جانبية أو مؤثرات سلبية، إلا أنه لا ينصح بتكرارها أكثر من 3 مرات في اليوم، يعني ما نتزودش المضمضة بزيت الزيتون أكتر من 3 مرات في اليوم. الخطوات: المضمضة بزيت الزيتون: بيأخذ مقدار معلقة من الطعام من زيت الزيتون وبتحطيه في الفم صباحا وقبل تناول الطعام أو السوائل حتى الماء. بيحرك زيت الزيتون داخل الفم وبيتمضمض به دون بلعه، والحرص على وصاله لجميع جهات داخل الفم ليصل للثة كاملة وما بين الأسنان. أيضا بتستمر العملية بين ربع ساعة لتلت ساعة، مع ملاحظة عدم التكلف في ذلك وبذل جهد كبير، لتبقى عضلات الفك والفم مسترخية دون أن تتعب. وعند الشعور بالتعب بيتم تحريك الزيت بواسطة اللسان فقط.
بيجب الانتباه لعدم وصول الزيت للحلق ثم بلعه. يعني خلوا بالكم لا يتمضمض بزيت الزيتون، ما يتبلعش. في الأول بتلاحظي إن الزيت سلس زي المية نتيجة المضمضة واختلاطه باللعاب. لكن اللي بيلبس ولكن ما يلبس ويصبح لزج وسميك، وذلك بسبب امتصاصه للسموم الموجودة في الدم والجسم. بعد مرور تلت ساعة بيبصق الزيت في دورة المياه. يعني تفضي الزيت اللي في بقك في دورة المية، وممكن بسكه في المغسلة، وبتلاحظي تغيير لون الزيت الأصلي فيصبح شاحب اللون. بيغسل الفم بالمية الدافية عدة مرات، ويمكن غسله بالمية والملح أو بواسطة مطهر فموي، وبذلك للتخلص من بقية السموم والبكتيريا. وممكن تبصقيه في دورة المية أيضا، يعني في الحمام بمعنى أصح في التواليت. للحصول على النتائج بسرعة بوقت أقل بيفضل تكرار عملية المضمضة 3 مرات في اليوم قبل وجبة الطعام، ويكون على معدة، وياريت يكون على معدة فاضية. بصراحة أنا لو فضلت أقول على فوائد زيت الزيتون مش هخلص من هنا لبكرة. تابعوني في فوائد الفشار. النهاردة حبيت أعمل معاكم الفشار وأوريه لكم بنفسي. معايا حلة حطها على النار تسخن، حطيت فيها زيت وسخنته كويس عشان الفشار يطلع مقرمش وجميل. وبعد كده نحط الملح ونحط الذرة ونغطيه ونقلبه شوية ولحد ما اقول لكم على فوائد الفشار. طبعا كلنا عارفين ذرة الفشار بتيجي من اي مكان. طعمه جميل على فكرة ولذيذ جدا، وانا بحبه جدا مفضل عندي وعند ناس كتير جدا بيحبوا الفشار. ناس كتير بتاكله بكتير، يعني ناس كتير بتاكله بكثرة. خصوصا بقى لما تكون متجمعة كده مع العيلة. وجدير بالذكر ان الفشار بيحتوي على العديد من العناصر الغذائية المهمة زي الفيتامينات والألياف والمعادن وغيرها، التي تجعل الجسم منه طبقا غنيا بالفوائد الصحية المتعددة لجسم الإنسان. عشان كده أنا هقول لكم فوائد الفشار في الفيديو ده. الفشار بيحتوي على نسبة كبيرة من الألياف التي تحسن عملية الهضم بشكل كبير، وتسرع حركة الأمعاء، وينتج العصارات الهضمية التي تحافظ على سلامة وصحة الجهاز الهضمي. بيحمي الجهاز من الإصابة بالإمساك، بيخلص الجسم من الكوليسترول الضار المتراكم في الشرايين والأوعية الدموية، بيقيه من الإصابة بالعديد من الأمراض القلب زي السكتة القلبية والنوبة القلبية وتصلب الشرايين. كما بيقلل مستوى الضغط الواقع على القلب. كل ده في الفطار واحنا ما نعرفش، الله المستعان. بينظم معدل السكر في الدم. عشان كده هو مفيد جدا اللي هم عندهم مرضى السكر يعني. بيقي من الإصابة بأمراض السرطان المختلفة زي سرطان الدم والقولون والجلد والعظام والبنكرياس. عشان كده لديه قدرة كبيرة بيعمل كمضاد أكسدة. في دراسة بتأكد ان تناول الفشار بيزود الجسم مضاد الأكسدة اكتر من الخضار والفاكهة. بيكافح ويأخر علامات ظهور التجاعيد والشيخوخة الناتجة عن تقدم في العمر. لو انا اعمله بزيت زيتون ولا ايه، الله المستعان. بيعالج العديد من الأمراض مثل العمى الليلي، بيقوي عضلات الجسم وبيحميها، بيحافظ على صحة الجهاز العظمي من الأمراض المتعددة وخصوصا هشاشة العظام، بيعالج الخرف والزهايمر، كما يساهم في تقوية الذاكرة. بيقوي الشعر ويعالج مشاكله المختلفة زي الصلع والتلف والتساقط والتقصف وغيرها. الفشار بيعالج الشعر أول مرة، والله العظيم أنا مذهولة من المعلومات دي. بيساعد على فقدان الوزن الزايد والتخلص من السمنة، فهو يحتوي على 30 سعرة حرارية، وهي نسبة قليلة من السعرات مقارنة بأصناف أخرى زي الأطعمة.
كمان فيه غني بالألياف وبيحفز الشعور بالشبع عند الإنسان. بيحتوي على مجموعة من الزيوت الطبيعية اللي بيتميز بكونها صحيا وأساسيا لأداء وظائف الجسم. شايفين أنا باكل فشار ازاي؟ أنا بحب الفشار جدا وباكله قدامكم اهو. بيقي ويحافظ على سلامة الجهاز العصبي والمخ من الأمراض المتنوعة ومتعددة زي الصرع وغيرها. بيحسن عملية إخراج فضلات الطعام من الجسم. بيلعب دور كبير في تحسين المزاج والحالة النفسية. طبعا شايفين أنا باكل ازاي؟ لازم يعدل مزاجي. وبكده أكون جمعت لكم 3 فوائد النهاردة: فوائد العسل والليمون والمية الدافية، وفوائد زيت الزيتون، وفوائد الفشار. يا رب يكون عجبتكم، ومتنسوش اللايك والاشتراك والسبسكرايب للقناة ليوصل لكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تابعوني في حلقات قادمة إن شاء الله.